اسمعيني كي تحسي دائما بالكبرياء. اسمعيني كلما فتشت في الصحراء عن قطرة ماء. اسمعيني كلما سد على العشاق أبواب الرجاء. أنا لا أكتب حزن امرأة واحدة، إنني أكتب تاريخ النساء. كل عام وأنت حبيبتي، أقولها لك عندما تدق الساعة منتصف الليل وتغرق السنة الماضية في مياه أحزاني كسفينة مصنوعة من الورق. أقولها لك على طريقتي، متجاوزا كل الطقوس الاحتفالية التي يمارسها العالم، وكاسرا كل تقاليد الفرح الكاذب التي يتمسك بها الناس، ورافضا كل العبارات الكلاسيكية التي يرددها الرجال على مسامع النساء. كل عام وأنت حبيبتي، أقولها لك بكل بساطة، كما يقرأ طفل صلاته قبل النوم، وكما يقف عصفور على سنبلة قمح فتزداد الأزهير المشغولة على ثوبك الأبيض زهرة، وتزداد المراكب المنتظرة في مياه عينيك مركبا. أقولها لك بحرارة ونزق، كما يضرب الراقص الإسباني قدمه بالأرض فتتشكل ألوف الدوائر حول محيط الكرة الأرضية. كل عام وأنت حبيبتي، هذه هي الكلمات الأربع التي سألفها بشريط من القصب وأرسلها إليك. كل البطاقات التي يبيعونها في المكتبات لا تقول ما أريده، وكل الرسوم التي عليها من شموع وأجراس وأشجار وكرات ثلج لا تناسبني. إنني لا أرتاح للبطاقات الجاهزة، ولا للقصائد الجاهزة، ولا للتمنيات التي برسم التصدير، فهي كلها مطبوعة في باريس أو لندن أو أمستردام، ومكتوبة بالفرنسية أو الإنجليزية لتصلح لكل المناسبات. وأنت لست امرأة المناسبات، بل أنت المرأة التي أحبها.